السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين؟ لاباس يا خويا؟ من جهتنا الحمد لله، نحمدوه ونشكروه كل يوم والله، صباح عشية في الليل والله كل يوم والله العظيم. ما عاد بغيت نحكي على حاجة ونسيتها لاباس والله العظيم، قاعد مخلوع سبحان الله. وجد كل شيء، قهوة راهي هنايا، شوف قهوة في la terrasse et cetera، فاهم؟ هيا ونسيت. العيد قرب والدراهم كملوا. راني مسلم عليكم كاع والله العظيم. لا شفت اليوم هذه شفتها في الفيسبوك وهضروا عليها وداروها تاني في اليوتيوب تاعنا، حصل نقولوا حنايا les youtubeurs les patriotes et cetera. قال لك باللي خرجت loi، انا حوس ما لقيتش. قال لك à part الاعلام تاع l'Algérie في الحراك ما يكونش علام واحد اخر غير تاع l'Algérie. قال لك خرجت loi اللي يجي في الحراك ويرفد بالاعلام واحد اخر، قال لك 10 سنين تاع حبس و 100 مليون تاع غرامة. بزاف الاخر ما غاديش كاع يدوروا ولا باقي غادي يعطوها. لا هذه زعما صح خرجت ولات une loi، هذه une loi جديدة. حنا خصنا des nouvelles lois باش نقول لك، parce que على بالك كلاونا هادو، عينا نقولوا خاوه خاوه، ركبونا فوق ريساننا، حتى ولا يسبوا في الجيش، يسبوا في قايد صالح، يسبوا في الناس اللي تخدم، هادو les bras cassés، ويجيب لك علام تاع مانيش عارف تاع الهود او علامات تاع الهود، على بالك مكاموفلين، هذاك اللي فيه فرشيطه، هذوك اللي عنده فيها بونيه كيما هكذا، هذو كاع تاع الصهيون. وين يروحوا هاد الكلاب هادو؟ على بالك البلاد هذيك يخلوها، راهم طايحين على الجيش تاعنا، parce que عندنا جيش قوي، شوا ما عندهم ما يديروا والله. روح نقل الجلبان مع خوتك، روح surtout هذوك اللي في باري صحاب تشراك الفم هذوك ودايرين des banderoles جايبينهم à droite à gauche، هما زعما c'est une minorité هادو، c'est que زعما راهم فرونس ولا راه en Europe، زعما تسلك لها، انت ما تسلك لهاش. واحد اللي يبغي يهلاك البلاد والله ما يسلك لها، كيما هذاك اللي يسموه جوزيف قال له ما عطاونيش ال passeport، ما بغاوش يعطوني ال passeport، ما خلاونيش نهود للبلاد et cetera. انت بروحك كون كاع يعطوك passeport ما تهودش، je le sais، parce que انت راك recherché تما، انت t'es un espion، tu vois، un حركي يا زيطوط يا زوزيف. تقول لا زعما لابسه تاع محمد non، سموه زوزيف، هو اللي سمى روحه هكذا، عطاوه un code، oui c'est oui باش ما يعرفوش. وهذا خدم به، كان يخدم في l'ambassade تاع l'Algérie en France ولا مش عارف oui en France هذه ولا في la Libye، وكان يخدم مع les services secrets français، وهذا مازال يشرك فمه، جاي هكذا ويحكي normal، وزعما كيجيب لك شي صوالح زعما فاهم، ها واش ديرو ها واش، ما بغاش يحشم. شوف انا كنت كيفه كون يخازن السيد خلص ملي كان خدام مع هادو les Français، هو شكام حاشاكم، وكان خدام مع les Algériens، خدعهم وباع هذاك ال documentaire تاعه، هو باعه باش يقدموه في la grande هكذا من بعيد تبعوا فيه، non هو باعه، هو اللي راح les journalistes français وعطاهم هاد الصوالح، parce que هادو les espions هادو اللي يخدموا نقولوا حنا اللي داروا هادو زعما كيدوا الدراهم ويعطوها زعما ما يبانوش، هو دا الدراهم وعاود ولا وراه يحل في فمه في l'Angleterre et cetera، ويقول les gens تاعنا اللي كانوا في مصر لعبسات تاع la Coupe d'Afrique، واللي يعطيهم des messages زعما حرقوا في بلاد الناس، هو يسل في ولاد الناس يموتوا وهو خازنهم cachette هكذا في l'Angleterre. يا خويا ما تقدرش تهود انت كسموه l'Algérie، d'accord انت تقول كيما هذا، بصح مصر. قادر انت تهود لها بلا carte d'identité anglaise. انت عندك une carte d'identité anglaise، لا عندك واحد anglais، كواغط l'anglais اللي عندك انت قادر تهود بهم كي عيطوا لها هذيك المصر وتهضر مع اولاد مصر، هاش ديروا، حرقوا العلامات وحرقوا les photos et cetera et cetera. انت ما ديش، والله العظيم هو ديرها، هو ما نقولكش انا واش راح يصرى لك، mais هو ديرها. Sois un homme، لازم تموت على كلامك، parce que حنا نعرفوك بلي انت رخيص يا زيتوت يا جوزيف، حنا نعرفوك بلي انت رخيص حركي، on le sait. حنا نفوتو زعما le message للصغار هادو اللي ما يعرفوكش، ها اللي راهم يتبعوا فيك، من بعد يعاودوا يخرجوا. انت راك وحدك دروك، واحد الوقت كنت داير حاله، parce que على بالك les Algériens sont curieux، زعما كيشوفوا واحد يكفر هكذا يروحوا يشوفوه، واحد اللي يقرا القران ويتمشى هكذا يقول لك 60 حزب نعرفها انا، واحد يقرا القران برا شحال ندير لك انا. Alors هذا اللي يقرا القران برا مسكين ما يشوفوه، نقولوا حنا 20 ولا 50 ولا، بصح واحد اللي يطيح و et cetera كيما هذاك الزوفري هذاك، ها هذاك اللي عايش في باري ويدير في التصاوير تاعه عريان مع البنات، هذا كاع شكون يدير هذا؟ هذا اللي عيط لروحه DZ، tu vois، امير DZ، يوري في les photos تاعه عريان مع النساء et cetera، ومن بعد انت يجي يعطيك نصيحه. Vraiment هذه شكون اللي غيديرها هذه؟ واحد يتصور عريان ويديرها في الفيسبوك، تصاوير هذا في الفيسبوك، هذا ما عنده مله، ما عنده دين، ما عنده امراه، ما عنده راجل، ما تعرفهمش هذوك دايرين هادو على خاطر الدورو. يبيع امه، بوه هو الدورو، tu vois، يبيع امه normal. اه صاحبي، هادو كاع الخاص هادو جبرة انت maîtrise bien l'arabe، بصح هو حمار، tu vois، وجايين طايح للتاوعنا مساكين، يقول لهم هاش ديروا، شوف شفت، غير كذوب، فهمني؟ ياك خرجت فيه مراة قال بلي انت بنت فلان et cetera، قطبته في باري، قطبته في باري، بهدلاته ليلى او يعيطوا لها هذه، والله بهدلاته، هو دراسها كل والله هو بروحه رخيص. هما هادو هما زعما تاع الرخاص، هادو الرخاص راهم داخلين فينا وراهم يحوسونا زعما على مصيبة في البلاد. والله راهم يديروا كل شيء، des vidéos، des lives، وهاد الصوالح هادو، غير باش زعما كي ينوضونا زعما كاين guerre civile. هادي ما غاديش تصرا هادي، على بالك هادو حمير هاد الصوالح اللي راهم يديروهم. علاه ما تروحش دير انت une situation روحك؟ والله خدم على روحك وخدم على شرك. ايوا خطره خطره تهود البلاد، تشوف الوالدين، تفوت العيد، العيد الصغير، رمضان، فهمني؟ Non، هما طحوا علينا هكذا زعما لازم تكون كاينه guerre civile ومنا وهادي، هاكو les preuves، les preuves ما كان والو، مالك غير مدرع، غير مدرع، كيما هذاك عبو زمار. هذاك عبو زمار هرب avec un faux passeport ولا خرجوا له passeport، je sais pas. هو السيد كان زعما راك فاهمني، l'affaire تاعه مازال ما كملتش، هو على هرب parce que il est coupable. هو يقول لهم انا هرب parce que ما كانش justice في البلاد. Non، يكذب عليك، non، يكذب عليك. هرب parce que il est coupable، قدموا عليه des preuves بلي هذا الكلب هذا اللي يسموه داير روحه هو journaliste يجيب هذيك تاع ال fake news ويديرها زعما تاع صح، باللي كيف عندك هذا دا 3 مليار، الاخر دا 5 مليار. خرجوا له، ils ont posé plainte et cetera. وهذا سبحان الله، هذا السيد راه يظلم فيا بلي انا ضربت، مش عارف انا ديت 4 milliards de centimes ولا de dinars، وهذا العبد هذا زعما ما داروا له والو. سبحان الله. اي بصح كنت تهضر معاه هو وتقول له انت ها واش درت وتجيب له des preuves اللي يقول له انت بلي انت كذاب، راك دير في هاد الصوالح هادي غير باش تنوضها في البلاد، السيد على بالك كيطيح عليك طيحه غير يسكت ويخرج كي مسكين هكذا كل شيء. هو قريب دخل الناس للحبس سي والله، هذاك الكلب هذاك عليها قضبوه، قال له هاد الصوالح اللي ديرهم انت في الفيسبوك et cetera كيفاش؟ وراهم les preuves. Non، ديتهم غير من عند وحده عندها فيسبوك ثاني، ديتهم من عندها. شوف la réponse تاعه كي داير. Donc هاد الناس هادو راهم باغيين زعما مصيبة في البلاد، راهم باغيين زعما، على بالهم بلي les jeunes تاعنا مساكين، غير باش يدير une situation روحه، ما جبرش خدمة في البلاد، ما لقاش سكنه et cetera، اش يقول لك؟ يقول لك انا نعطيها l'Europe. باش يعطيها l'Europe يصعبوا له في ال passeport، ما عندهش باش يصنع passeport، هاي يروح حارق، يروح في بوطي. ملي يروح في بوطي زعما كي risquer sa vie pour faire une situation روحه. لا، شوف الناس راهي تموت في البحر، الله يرحم الحراقه، غير باش يديروا situation روحه. هاد العباد عندهم كل شيء، tu vois. كيما واحد السيد نعرفه انا داير launcheuse في البلاد، قال لهم غادي نشري، داير oui demanda الدراهم من عند la banque وعطاهم كاع le plan تاعه اش غادي يدير et cetera. كان غادي يحل، نقولوا حنايا، حانوت je crois ولا une petite usine تاع peinture. عطاوه الدراهم، عطاوه الدراهم. شا دار السيد؟ السيد شرا طوموبيل، دار بها، هرسها، عاود جاب une autre voiture شراها جديدة تاني، وشرا جوج كلاب. ايا والدراهم هادو كلاهم. ملي كلاهم واش دار السيد؟ عطاها directement l'Angleterre، وراه يقول باللي pouvoir assassin et cetera، هو خاين، tu vois. اروح خلص دينك يا اخي، ما تلعبهاليش لعبسه pouvoir assassin ومنا وهادي والحقره وحنا محقورين. Non، انتوما الحقاره، tu vois. هذه هي. واحد لازم زعما فهمني، il faut dire la vérité comme elle est. علاش راهم يدوروا فينا كيما هكذا؟ حسبونا حنا زعما هذا وين جينا ولا هذا وين بدينا. Non صاحبي، ماشي هذا وين بدينا، tu vois. حنا نعرفوهم هاد الناس هادو. واحد avant لا زعما كي يروح يتهم واحد لازم تشوف les deux côtés خويا، هذه هي la justice. لازم تشوف les deux côtés. واحد يقول لك خون، تروح لهذاك السيد يقول له انت خنت، اعطيني les preuves. لا ما خونتش، يقول لك oui انا ما خونتش، هذاك السيد اللي فيا دار فيا ticket et cetera، وهذا السيد زعما j'ai posé plainte. هذه هي. هما على بالك يقربوا واحد يقول له اسمع هذيك من هكذا، فاهمني؟ بهاليل، هذا بهلول. تسمع un seul côté ومن بعد تروح تحكم على هذاك السيد في الغيبي وترده انت يا رخيص وترده منا وترده منا، كيما راهم طايحين على قايد صالح. علاش راهم طايحين على قايد صالح؟ حنا فهمنا علاش، بصح كاين des gens ما على بالهمش. السيد هادو اللي هم يسبوا في قايد صالح، هادو كاع c'est des traîtres، ما بغاوش على الخيان هادوك زعما اللي في الحبس، كيما هادو les ministres، les hommes d'affaires، des sportifs، des chanteurs، tu vois. هادو كاع كلاو، هادو كاع خيان avec des preuves. يا خويا ماشي انت كنت في قهوة تشرب قهوة وتقرا في ال journal، جاو داوك la police، ايا جوجاوك هكذا، زعما دار لك jugement، خبطوك ب jugement هكذا تاع 5 سنين ولا 10 سنين. هكذا راه يتبان لهم هادو هاد الصغار هادو، على بالك يقول لك oui هذا قال. Non، يكذب عليك. كاينه une justice في البلاد. حنا نشوفوا en France la justice française هذه كي راهي تخدم مع هادو les gilets jaunes. Les gilets jaunes على بالك اللي قضبوه ما كانش un PV تاع مانيش عارف انا تاع 4000 5000 اورو، ويزيدوا زعما كيديروا له الحبس، ويزيدوا يديروا له الحبس. هادو خرجوا يهضروا على حقهم، tu vois. بصح واحد كيهضر على حقك، تهضر على حقك بلا ما تكسر طوموبيل، بلا ما تحرق انت حانوت ولا تفرح حانوت ولا بلا ما تهرس. تخرج تهضر على روحك بلا ما تهرس، ما كاينش اللي يهضر معاك. حنا شفنا les Algériens تاعنا اللي يخرجوا vraiment لا تهرس لا والو. في هذه عجبتني، le contre le pour، tu vois، jamais هرسوا ولا فاهم. هذه مليحه، ما تهرش. بغيت تهضر على روحك وتهضر على حقك et cetera، ما تهرش. وسي زعما نقولوا حنا les slogans تاعك ما يكونوش فيهم، راك فاهمني، ما يكونش فيهم زعما العفسة تاع من الحزامه هود. Non، هذه هي la vidéo تاع اليوم. وانا اش نقول لكم؟ صحة عيدكم، وما ديروش على هاد الخوبات هادو اللي راهم عايشين في الميزيريا، راهم عايشين في ميزيريا. مالك tu crois زعما هذا السيد هذا زيطوط هذا، جوزيف اسمح لي، هذا زعما راه في l'Angleterre عايش غاية. هذا ثاني راه يدير ربعه خمسة تاع les vidéos plus un live. Donc هذا السيد مازال عايش في ميزيريا، ما عنده ما يدير، tu vois، مريح عنده ال RMI وراه يدور بينا وراه يحوس علينا على مصيبة في البلاد. هذه هي. Même تاع ال football ما فرحش، ما فرحش معانا، ما شفتش رافد علام ويرقص هكذا 1 2 3 viva l'Algérie. Non, au contraire، هو خرج هكذا قال لهم اسمعوا les Algériens، les jeunes، روحوا هضروا مع المصريين هذوك وقولوا لهم هاش ديروا، لازم تحرقوا les posters، تصاوير، حرقوا ثاني اعلامات، ديروها. علاش؟ ديرها انت، انت قادر تهود لمصر، carte d'identité راك في مصر. انتم ما ديروهاش parce que انتم كاع رخاص شواطين، تحوسوا غير الدم يسيل وعلى les guerres وعلى les guerres civiles et cetera، وتكونوا من بعيد تشوفوا، راك فاهم، من بعيد وتقول تخزروا هكذا كلاب ولا رسلوا ولادكم. هذه هي، هذا نشوفها انا. كون في هذيك العفسة انت جبتها ماشي تقيسها هكذا، من بعد دي قرعه، انت دي قرعه بيره وراك مريح تعمر راسك، انت تجي تقعد تحط لنا في الجلاخ تاع مخك. ها يا جوزيف، واه جوزيف، معليش، واش غادي نقول لك؟ حرزوا رواحكم من هاد الكلاب هادو. ما عندنا غير بلاد وحده باه نقول لك والله. تحية الجزائر، تحية الجزائر. انتم كنتوا تشوفوا les anciens واش خلاو، واش داروا على خاطر البلاد، مدوا رواحهم، ماتوا على البلاد، راك فاهمني، ماتوا على الاعلام. ما يجينيش واحد فرخ كيما هذا زعما كي يحرق لي الاعلام ولا يسب تاعنا ولا يسب les anciens ولا يسب les Algériens ولا يقول لهم روحوا ديروا هادي، روحوا قتلوا، روحوا حرقوا. Non، هذا كلب، هذا اللي اسمه زيتوت وصحابه اللي تابعينه، هذا كلب، كلب كبير، ما يبغيناش حاجة مليحة للبلاد. La preuve، واحد فيهم ما خرج من دينا la Coupe d'Afrique، فهمني، راه شوية واحد فيهم ما خرج فرح معانا. Même هذوك اللي عندهم اعلام فرشيطه كتانه وفيها فرشيطه وفيها les couleurs تاع les gays، هذوك ما خرجوش. شوف البغض اللي فيهم، شوف فيهم في قلوبهم، ما بغاوناش ندو la coupe وما يخرجوا félicitations et cetera. Non، ما بغاوهاش هذيك. حنا يعرفونا غير في الحراك، الحراك يكون يزدموا لداخل ويجبدوا الكتانات تاعهم. ها شوف، alors دروك خرجت une loi، قال لك la loi هذه à part الاعلام تاع البلاد اللي يقربوه باعلام واحد اخر، يا خويا اش غادي نقول لك، 10 سنين تاع حبس. انا نشوفها بزاف 10 سنين، c'est trop. بصح ملي قالوا 10 سنين اخويا نقول لك انا oui، لازم يكون والله، وغرامه تاع 100 مليون مليحه. 100 مليون c'est rien du tout، normalement 200 مليون هكذا باش يكملها، زعما كيخلصها بالتيلبولات، يقعد ليه غير في هذاك ال procès هذاك 10 سنين. انا نقول لك pourquoi pas، والله pourquoi pas، بصح نشوفها بزاف. هاي هذه هي la vidéo تاع اليوم، والله يستاهلوا. ولا راهي vraie هذه la loi هذه، زعما كلا خرجت وراهي صح، انا نتحي لهم. Oui، خصنا des nouvelles lois باش هاد الكلاب هادو ما يدوروش بينا، راك فاهمني. كاع في le monde entier كاين les lois كيما هكذا، même هنا في la Hollande قال لك واحد نقولوا حنا يحرق اعلام تاع la Hollande، يحرقها هكذا برا et cetera، يقضبوه، على بالك باللي فيها نقولوا حنايا العفسة تاع garde à vue، ايا وغرامه، غرامة normal ما كانش. ما تعاودش تدور بهاد الصوالح انت. حنا نشوف فيهم في les vidéos تاعهم واحد الكلب تما داير اللحية هكذا كي شادي، حاشا خلق ربي، حاشا خلق ربي، اسمح لي ربي، والله قاعد يقضب في الاعلام، يقيس فيه غادي يحفس عليه من هذا ويجبد الكتانه تاعهم، ايه فيها فرشيطه، يا عندنا فرشيطه، طز اخويا، عندك فرشيطه، علام فيه فرشيطه، دبر راسك به. علاش انت راك داخل فينا؟ زعما نقولوا حنا علاش راك تجيب لنا في اعلامنا وتقعد انت تعجب به؟ Pourquoi انت باغي تضرب؟ راك باغي واحد يطيح عليك؟ وين راك انت؟ بالك انت راك في حبس وقاعد دير هاد الصوالح، tu vois. ما تدوروش بالعلامات تاع ناس اخرين. Même هذاك تاع اللي فيه فرشيطه و couleur تاع les gays، انا واحد من الناس ما نقدرش نرفداه ولا نحرقاه et cetera، mais je peux pas، ما نقدرش، قلبي ما يخلينيش. انا عندي اعلامي نستحفظ باعلامي وصاي، ما الاعلامات الاخرين انا ما عندي ما ندير بهم. On a des amis, tu vois, européens, américains et cetera. الخدمة اخويا. الخدمه. يعطونا تكنولوجيا نعطوهم دراهم، حنا نعطوهم تكنولوجيا وما يعطونا الدراهم. هذه هي، ارواح اشري، هذه هي، نخدموا الخدمة برك. اي نقعد قاعد انا، بغا يديرونا كيما هذاك السيسي. والله سيسي خرج لهم هكذا، قال لهم باللي ما نخدموش مع هاد les Européens على والديهم. مريض هذاك، والاخرين داخلين الله اكبر، اما كل خرا. سبحان الله، انتم المصريين على بالك c'est un pays touristique، غير تاع العبسات تاع الارهام، شفتهم هذوك تاع les pyramides et cetera، راك فاهم، غير هذوك يدخلوا لهم الدراهم. مالك مهبول؟ شوفوا في فرنسا حديده داينه، la tour Eiffel حديده، هذاك الحديدة هذاك كاع جابوه من البلاد، فهمني، gratuit هذيك la main d'œuvre ثاني gratuit. شنو غادي نقول لك، c'était une époque، كان وقت، دروك ما بقاش هذا الوقت هذا. حنا نسالو فيها هذيك la tour Eiffel هذيك، هما يعطونا نقول العبسه تاع le bénéfice تاع la tour Eiffel، يعطونا فيه زعما نقولوا حنايا 20%، 20% في العام غير تاع la tour Eiffel، هما عندنا quelques millions، tu vois. والله العظيم نطيحوا عليهم كيما هاك صوالحنا. روح معليش معليش، ايه ها والله حنا عندنا صوالحنا خارجين برا، كيما نقولوا حنايا اللي عيطوا لها اورونجينا، اورونجينا هذيك القرعة اللي جاية هكذا، فاهمني، اورونجينا هاك تعرفوها، هذيك تاع وهران، زادت في وهران d'accord، mais تاعهم، بصح هما راهم يتمشوا بالاسم تاع وهران، اورونجينا ديتوها من وهران، اما لا قلعوا Oran ديروا حاجة اخرى، باريجينا ولا مش عارف يعيطوا لها، راهم يخدموا باسم تاع وهران، ولاية في l'Algérie هذيك. زعما عندنا des droits d'auteur كيما نقولوا حنايا، السيد راه يخدم بالاسم تاعنا، هذا السيد لازمني زعما كيعطيني في ال pourcentage تاعي، يعطيني تاع العفسة 25% ولا، parce que هو راه يخدم، عنده bénéfice، donc يعطيني شوية، لازم يخلصني، لازم يخلصني العفسة تاع Oran هذه، العفسة تاع Oran هذه ما يخلصنيش يقلع الاسم، نروح لهم هكذا justice، ماشي زعما تقلع هذاك الاسم هذاك، ولا تعطيني depuis ملي خرجتو منه depuis 62 دروك يحسب لها شحال bénéfice في قرعه، ندو العفسة تاع 20 سنتيم ولا 25 سنتيم في قرعه، ماشي مليحة هذه؟ يحسب لها انت شحال كاين من 62 دروك، هادو كاع يجيبوهم منا دراهم كبار حياتك وليدي. شفت كيفاش؟ ها هما راهم خدامين ويديروا في ال bénéfice وحنا قاعدين نشوفوا. Oui نتوما شوفوا وحدكم، ياك بالك شفتوا هنايا واحد كي يحل un magasin ولا يسميه par exemple مايكل جاكسون، مايكل جاكسون حانوت يبيع كاسكروتات، يطيحوا عليه يقول هذا الاسم هذا لازم زعما تخلص les droits d'auteur تاعو. Oui bien sûr. هذه هي la vidéo تاع اليوم، نشوفكم ان شاء الله في فيديو. اسمح لي لازم نشرب شوية ماء، نشوفكم من بعديه. هيا تهلاو في رواحكم وتحية الجزائر. تحية الجزائر normal. اللي قربنا راحت عليه والله، قسما بالله العظيم نقدموك خدمة تاعك. عندك الدور بينا، عندك ما توشوناش على نابنا، ما توشوناش في شعبنا، وما توشوناش في جيشنا، وما توشوناش في ارضنا. احنا عندنا شرف، عندنا bonne histoire كيما نقولوا احنا الشرف. احنا عندنا bonne histoire خويا والله. وين تروح؟ يقول لك هذا جزائري، 1.5 مليون شهيد بيدي معبول مليحة. هيا نشوفكم، ايه تهلاو في رواحكم، اللي فيه الخير يجيبها ربي. مع السلامة.